الورثة الاخرين، فراه غادي يمشي وغادي يخرج شهادة الملكيه، غيدفع باش يخرج شهادة الملكية بالاسم ديالو. اذا شنو هو الشراع الشياع؟ هو انك كتمشي ما كتاخذش الملكية كاملة، ما كتشريش من عند الورثة كاملين اللي في الشهادة الملكيه. واحد العدد ديال الورثة كيبغي يبيع لك، واحد اخرين ما كيبغوش يبيعوا لك، ولا واحد من هذوك الورثة كيبغي يبيع لك الحق ديالو، كيقول لك انا غادي نبيع لك. غير الناس هنايا فين كيتنصب عليهم؟ فين ما كيفهموش، فين كيتصيدوا؟ انه كيمشي كيلقى واحد السيد مثلا في واحد الارض فلاحية كيلقاه داير واحد الدويره ولا داير واحد البيت وكوزينه ولا داير واحد العشه ساكن فيها، ولا واخا يكون كاع داير حتى فيلا كاع في هذيك الارض الفلاحيه، كيقول ليه انا غادي نبيع لك هذه القطعة ديالي، هاد جوج خدامه ولا اربعة الخدامة ولا ستة الخدامة غادي نبيعها لك، كاينه واحد وسط واحد جوج هكتارات ولا 10 الهكتارات، ولا غادي نبيع لك هكتار وسط 10 الهكتارات، شحال ما بغات تكون المساحه، هي ديك المساحة ديالو قانونيا، ولكن ماشي هذيك الارض بالضبط. نتمنى الهضرة تكون باينه. كيقول لك وانا غادي نبيع لك الحق ديالي، غنبيع لك هاد البلاصة هادي فين ساكن وغادي نبيع لك الجزء ديالي. ما كيقولش لك واعي الشياع، كتمشي مع عند العدول ولا كتمشي عند الموثق وكتكاتب معاه، كيكتب لك العدول ولا الموثق كيكتب لك هذيك النسبة ديالو، كيبيعها لك، كيبيع لك النسبة ديالو، كت remplacer انت مع الورثه، كتولي انت واحد من الورثه، كتولي هذاك الشيء اللي كيطبق عليهم.